هذه اكثر من عام الدولة المغربية دارت المساواة في الشهادة بين المراة والرجل. شنو كاين في الشريعة؟ الشريعة الشهادة ديال المراة خصهم يكونوا جوجات، يلاه كيساويو راجل واحد. شهادة ديال جوج عيالات يلاه كيساويو راجل واحد. هذه هي الشريعة. انا غنشرح لك دابا علاش شهادة المراة زوج د العيالات كيساويو راجل واحد. شنو قالوا الفقهاء القدام؟ لماذا هذا التمييز ضد المراة؟ علاش راجل واحد كيساوي جوج نساء الشهادة؟ لماذا؟ قالوا فقهاء المسلمين قالوا ان شهادة المراة هي نصف شهادة الرجل لانها لا خبره لها في الاموال. ودابا غنسولك انت والضمير ديالك، واش المراة المغربية اليوم لا خبره لها في الاموال؟ شكون اللي في البنوك؟ شكون اللي في وزارة المالية؟ شكون اللي notaire؟ راه عطينا نصف شهادة الرجل للمراة لانه لا خبره لها في الاموال. ما معنى هذا؟ معناه الا ولات عندها خبره في الاموال ما يمكنش لك تطبق عليها الايه القرانية. واش فهمتي؟ لان الايه القرانية جات بسبب عدم معرفة النساء للاموال. donc ما يمكنش نعولوا على الشهادة ديال المراة، خاصهم يكونوا جوجات في مقابل رجل.